سلام طنا هبلنا كبرات تملكتي تلفزيون تግራይ انه نزعلت زحزنا يوم حواريتات زيناتات حزنا قريبنا لنا نمكتالكم معدمه فلما نملا تقتلتي من تسلمنا انكم مبل 1447 عامه بعال عيد الفطر ابصحكم كنبل نفتو تبعال ناي سلام ناي حغوسن ناي رهوان ناي فرن كون بزي قطامي نمنا بناي زبعال زملكتو حواريتات كنجمر كلنا نسلام كنصعر يغبا يلوم بريزيدنت حفشاوي بيت مخري قديات سلمنا تግራይ شيخ آدم عبد القادر وعلى سلام بريتوريا بملونت كتغبرن غزاتاو وسن تግራይን ተመዛበልትን ወናመረበቶም ክምለሱን ጻዕርና ንሐይል ክብሉ ድማ መራርሓ ሙስሊም ማህበረሰብ ጸዊዕ መለው ተስፋይ ታደሰ ይዋዲድዎ مبل شحن 447 عامة هجرام بعال إدال فتر آمنتنا مرارحة مسلم محبرسبنا بسترخولهم أو كتما مغالة خبيرهم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده بريزيدنت حفشاو بيت مخر قدات اسلمنا تግራይ شيخ آدم عبد القادر محبرسب مسلم تግራይ أبصوم نسلام دعانا قبرس أنيحيهم حزوون نسلام بحوار كنزمر يقبا يولوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كلنا دي سلام كنسعرنا مكنياتهم سلام من دحدي الله همزمنا كنسقرين خليه مالتيو إنا أب رمضان لدو على تقبرئي وصو سلا سلام خزله بالسلام كنسعرنا كنقاسقسننا يا إن شاء الله تعالى دو على كنقبرنا عيد مباركون وكل عام وأنتم بخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والناس صحافي حفشاو بيت مخر قدات اسلمنا تግራይ حج محمد كحسابي قديوم عيد ناي لقسن متحلاين ورحكم زخونه بمحبار زلون زيول بمحجاز عيد الفطر بحوار كخور وحبيرهم عيد الفطر كنبعل كلنا اتي قندي ترجمو مكفال انتخون نتوم تصقمو وجناتنا بمحجاز نزيبلهم بمهاب نحممان بمتياق نزعرقو بمخدان كخون يقبع عيد مالت ناي حبر دستانبر كب عقمي نلعلي وصعيتات بموصع زقبر بعال ايخونن حزب تግራይ وعلى سلام بريتوريا بزي مفصامو ابات صقام كونتات كمزلو زحبرو حج محمد كحساي وعلى سلام بريتوريا بمولئنت كتغبر غزاتا وسن تግራይን ተመዛበልትና መረበቶም ክምለሱን ጻዕርና ንሐይል ይብሉም وعلى بريتوريا بمولئنت زي مفصامو ግን አሽሓት ተመዛበልቲ ወገናትና ጋና ናብ መረበቶም አይተመለሱን ስለዚህ መላእ ማህበረሰብ ዓለም ነዚ ኩነታት تግራይ ሕዝ ዘላቶ أي سلام أي كنات سلام نكخون تمازابلتي بسلام نام مربتهم نكملسو مرحتي بوليتيكا صقمم بلزب نكفتحو صعرنا نحيل مسجد على النجاشن ملمع سرحت كعدت كم تجمره زردو حج محمد كحساي اتمسجد ابو يونسكو كمزغب يسرح مهلاو يحبرهم نجاشي نازل على لمعات نمتاو أب خلته 237 هكتار مريت زعرف 10 حدا بروجكت تنصيرهم الله ازيهم بقدم صعب ناب سراح نمتاو ابناي مودعتا معراف نركب بتوسخ دما نجاشي اب يونسكو نمزغاب تنتاتيف نكمزغاب مولو دوكمنت نابز ملكوتا اكل خبز بصحه بزقات عمزي كنقلص لكم نفتي ابوان صوم رمضان نمحبرسب مسلم باستفلالي جبر سناد نستغبروا سراحت مغبار سناي تتناخيرم كقصلن نزغبر وسناي سراح دما حج محمد كحساي مسكينهم نتبعال بسلام كحلف نزغبروا محاور صدتام اتم رحت هيمانوتا مسكينهم ناب ملختي بريزيدنت جيوم محدار تግራይ تنسجر بريزيدنت جيوم محدار تግራይ ታደሰ ወረደ በመሆናት መበል 1447 ዓመት በዓል ኢድ አልፈጥር ንመላ ተኸተልቲ እምነት እስልምና መልእኽቱን ከዓብጽሕኩም ኣመሓላሊፎም
بريزيدنت تادس أب زحلفوا ملغتي أبوش تعدن أب دجن تنبرو من لا تختلت من تسلمنا نكون مبلغ 1440 شوعات عامت بعد الفترة أبصحكم يوم اللو تبع لنا حقوس سلامنا متحجاز المتحلاين بعد كوندما بريزيدنت تادس ورده سنة مليون جليزهم بتمساسالي أبو منبر ود بهوحات دكتور دبرتين قبر مكيل أبو علاوي محبراوي فيسبوك قصهم مبلغ 1440 شوعات عامت بعد الفترة ملكتهم ملغتي أما حلالفهم اللو دكتور دبرتين قبر مكيل وزحلفوا ملغتي أبوش تعدن ملا عالم تنبر تخطى لمن تسلمنا هزبنا أنكو عن مبلغ 1440 شوعات عامت بعد الفترة أبصحكا أبصحنا إلهم اللو رحوس عيد كخون دما دكتور دبرتين سنايت منيتهم قليزهم كاب زيناتات عيد كيوصانا مبل 1440 شوعات عامت عيد الفطر نهزب تግራይ بجيت ابستغل كللون اغلغلوت بانكي ابستعصولون كوينوم يبعلوا كم زلو محبرسب مسلم نبرت كتما مقاله غليصوم بحتاو مواصو حزب تግራይ حادنتو زياده متنخار كم زخونه ون توم محبرسب مسلم تزاريبو ملو تادل دانيو يواديد وسعيبو قربيو كابتم زلونا بعالات حدا زعبي بعلنايو أزاو تزياجن بتعم خبيد خونه تاتي جلو نبانك معصالو نا إيكونومي معصالو كل نجار بتعم خبيد خونه تاتي جلو مسلمنا ناس السلام يسبوك ناس السلام من قديو نحن خزي خطبة عزوائنا لنا خطبة عزواتي فتحنا لموسى بربي بحيل ربي دعاء نجبر تم تمزاولون إن شاء الله حجزنا حوافرنا عدم نمملس قال سنا حيلنا نسرتنا إن شاء الله تعالى بحيل ربي كلنا جرك قنع يمنا إحنا تسفنا نورا دحروا البورتريا أو زلنا له 15 شمونتن عامت كويناس كالي تجراي كالي زحشة سلام كالي حشة نيكون من قصاصات كالي زحشة خونتاتنا نصب نيرنا بتوخص دمصخ مصل غبو مسواتي مغسلتي ناي كوينات عنوات نبره تطويلو قبل حشة سلام كنش كشاغرنا لخيل وعلي نيرتي وعل بورتريا وعل بورتريا كبهال كله تدارادر تطرح يغوني تداراديرمو ادارادر تاكلات ونلويا ثم الدرادر تاكلات نزي وعل بورتريا وحس كوينو تفصامنتو نخرغاغت نوعلم زخونو اجام كتصاوتو خخوللو زلو صقم بخبيدي مولو تግራይ اسلامي كساناي تولاد بمولو تغودي زلو سدتኛታት ببزحلونا أب تيندا زنور شو عتعمز جور سبات اللونا زيهم من قد كرهولهم عدم كوس دخاتولهم سلازي كلها هنا خوينا من قدنا نستغلوا من قد كنصار لنا زلاق مفتاح لايزم تفناقلتي ان شاء الله لو عدم مملاسيه عدم لكم ملسو እንደገና وحسنا بللو من قدي عدم اتيوم صريحهم كنورو سرحتኛታትዮም ገባራትዮም ما شاء الله تبارك الله تمازالتنا نهالقو صباح نقوهم معراب تግራይ ملس كبهال كله مريت يخوني هاجر لبهال هزبي ود معراب تግራይ لي يولو معراب تግራይ كبهال يخلي النازي كافزي كنت حليفك سواونتي تو البورتريا جيزه قدب كهلو ولا ويلو انا نعم ربتهم اللي سخلو وحس بزخونه من قدي اوم كم حدادر لخيل اكاد صوتهم كحسلم لخيل اكاد حيزهم يوم كاتيو القباتهم تفاناقلتنا تግራይ ابتا خوينات كمين نيرنا كلها انا بحبار نيرنا امس مصانا نبزيغن فرقنات ستان ديتي فرقنات ما خالص خوينا ነገር ግን መጀመሪያ ህዝብ ከቀደመለው አብዝ ወለው መላህታ ከአረለው ንህዝብ ከብረለው ምክንያቱም ህዝብ መፍትሄ ከረከበለው መፍትሄ ከረከበው ተሆይኑ ሓድነት ክፍጠር ከለዩ መሰረቱ ግን ሓድነት ፍቅር ክመጽለው ትግራዋይ ታምነለካ ተኻሉ መጠን ሓድነቱ አስጢሙ ለዞም ተፈናቀሉ ወገናት ልክምለሱ ብልተኻሉ ሓገዝ ክገብር ካብ ሓገዝ ወጻይ ድማ ብልተኻለና መጠኑ ክንተሓባበሪና ጽቕሉ ለሉ መንገዲ አይሄሉ ህዝብ ትግራይ ናይ ሸሓት ዓመት ተመክሮን የወዩ ምሕደሩ ፖለቲኩ ወታደሩ ዲፕሎማሲው ካውዚ ሓሊፉን ናይ ሰላም አምባሳደር ኮይኑ ቀድም ሽሕን 500 ዓመታት ቀይሕ ባሕሪ ሸጊሩ ብዓለመና በሰላማዊ መንገዲ ለማሓዳደረይ ካብ ተመክሮና ተማሂርና ንጥንካሬና ልግለጸሉ ሓድነትና ይኸም ተጋሩ ያው ኣብዛ ሓለፈውን ሪኢና ኢና
تي بوليتيكانيا أي بهالون ما أخلو تجري تجاري لجوارا بوليتيكا وأجندة تحز اللو سسات كا مدممات لك كاتسجم كفتح خل اللو متسألة أنا تدممت كا سسات كاري تدممت صلوا من قد خلي أي جباي مبل 1447 بعد عيد الفطر أبي كتما خصومه تختلت هيمانوت اسلمنا عدمات عايش نفس ترخبلو تخبيرو مكتل أبو منبر بيت مخرج وديات اسلمنا كتما خصوم الشيخ عبد العالم محمد كلام تختلت هيمانوت اسلمنا بوان عمر رمضان زري ومتحجازن مدقافن كتصالنت كهلو يجباه بالمعيدهم بعد عيد الفطر انت نخبر نستقم وجنات بمحجاز كون كم زلوون تو مكتل أبو منبر قليزهم هبتبع لزترخبو كنتيبا كتما خصوم ايتتكو هايلو محبرسب مسلم نتبع لنتخبر بهالي مكال متحجازن بمتنخار كون يجبايلهم أبز حزوان صلاة حزب تግራይ ሓድነት ህዝቢ ንምብታን ዝገብርዎ ዘለው ሽርሒ ንምፍሻል ተወዲብካ ምቅላስ ይግባ ክብሉውን እቶም ከንቲባ ገሊጾም ተኸተልቲ ሃይማኖት እስልምና ነበርቲ ከተማ ኣኽሱም ብወገኖም በዓል ዒድ አልፈጥር ዓቕሚ ንዘይብሎም ወገናት ብምሕጋዝን ካብታ ዘለቶም ብምክፋልን ይኽብርዎ ከም ዘለው ሓቢሮም ከም ጸብጻብ መሳርሕትና ፍስሓ መዝገበ لو معمت زخبر زلو بعد عيد الفطر بزلو كلكلا بجتن استفلاليو ጸገማትን ኣብ ከቢድ ጸገም ኮይና نخبرو لنا إلن ደቂ ኣንስትዮ ተኸተልቲ እምነት እስልምና بعد عيد الفطر እንትነኽብር ዘለዎን ዘይብሉ ብምክፋልን ብምትሕላይን ክኸውን ይግባእ ድማ ኢለን ንስሓ ተስፋይ ዋዳቶ ስዒቡ ኸርብ እዩ ናፍጣ እንድሕር ዘየለ ባጃጅ እንድሕር ዘይሰሪሐን ታክሲ እንድሕር ዘይሰሪሐን ኣብዚ ሓሰብ ክዮ ክትውዕለ ይትኽእልን ደሞዝ እውን እንድሕር ዘይረኺብካ ደቅኻ ታይ ተብልዖም ገዛ ኽራይ ታይ ትኸፍል ኣብ ገዝኡ ዘሎ መቸሰብ ገዛ ኽራይ ዘሎኒ የፀገመኛ ስለዚ ረቢ የፅበቐልና እንታይ ሞ ኣብዚ ዘለናዮ ኩነታት 3 ዓመት ለሕለፍናዮ ችግር ኣው ተወሳኺ ለለ እዚ ክውስኸና ተሎ ብጣዕሚ ከቢድ ፅዕንቶ እንድኔዎ ግን ኣብ ሕርሲ ግዜ ኸይዳ ወሊ ሕክምና ወይ ለለና ሕክምና ኣቑሑ የለይ ክበሃል ተሎ ለጋጥማ نموت شكرني اسكع موت للصح مالتي استاتني بطعم يخبيت رمضان الحمد لله بخير ودينا يو كنتات نشتي حيزنا يو اهل الكيرات نشتي تزححي لهم يوم قن بتزلنا ان شاء الله الحمد لله بتزلنا تحقاقيزنا دحلفنا ينيرنا رمضان حماينا زلنا ما كابزر هوازي نبز ولا ربي يوقعنا كل نجر بطن يو أم حادة تخين كاجن كل نجار يساقعلك. هم تجارو حبرتنا أنا خيرنا بسلام قال سلام نسرحنينا. إذا متفانا قال سبحان الله كل سدرا نيروم يخدموا نيروم هافاتهم يم نيروم زصدقوا نيروم حجة بس زمت أخونا تاتجن عبتين دايم زلوا ناب عدم مليسهم نعمتا كصدقوا نابرهم كمرحو نربي لمن. كاب جزء فينا عالم تيارة تميت مسؤول حمامات يقالع له نبلتخ على النعقمي مالت هزوي لهزوي تحاوير ناسي الأم زبعل جزء يخون أو نخلو درج بنخلو عقمي أنت بزال اللي الناس كذا لا تخافيلنا أنت حلفنا يا زاك زيك نوصينا زي ولو نخهب حوابيرك بلعك ستي رب فايد لنا أيو سلازي أنتم حواتنا زلكم مالتي مسحواتكم كينكم تحقاقيسكم تدقاقيفكم كتوعلو بتحت النايم الكت ببزلنا بزعامنا لا تحاورنا لا تحقاقزنا نوصل لنا حزب تግራይ ሙሉ እምነት እስልምና ተኸተልቲ እንኳዕ ዒድ አልፈጥር እንኳዕ ጽሕኩም ይል ንሙሉ ኣብ ውጭ ዘሎ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሙስሊም ሕዋትና እንኳዕ ኣብጽሐና ሃይማኖታውን ባህላውን በዓላትና እንትነኽብር ኣብ መንጎና ንዘለው ዝተጸገሙ ወገናት እናዘከርና ባህሊ ተጋሩ ዝኾነ ዓርሰ ምትሕጋዝ ብምጥንኻር ክኸውን ከም ዝግባእ ተሓቢሩ ኣብ ከተማ ማይጨው መበል 1447 ዓመት በዓል ዒድ አልፈጥር ብዝተፈላለዩ መንፈሳዊ ጽምብል ተሰኒዩ ተኸቢሩ ውዒሉ ኣሎ መራሕትን ኣመንትን ሃይማኖት እስልምና ከተማ ማይጨው ኣብታ ከተማ ናብ ዝርከብ መስጊድ አንዋር ብምኻድ መንፈሳዊ ጸሎትን ስግዳንን ብምክያድ መበል 1447 ዓመት በዓል ዒድ አልፈጥር ዘኽበሩ እንትኸውን ንጽጉማት ዝኸውን ሓገዝ እውን ኣበርኪቶም ኣለው
حلف بيت مخري قديات سلمنا زوا دبوب تግራይ شيخ كدر عبد القادر اذا عبي منفساو بعال تنخبر ابوان ጾም رمضان مسانا ناصومو صنحو ጽጉማት ወገናትና ሳን አቅሚ ተጸግሞም ከይውሉ ካብታ ዘለትና ከነካፍሎም ይገባ ከብሉ ተላቢዮም لو عامتن مبل حرشنا 447 نجزا زخبر بعد عيد الفطر انت خبر نستقم وجنات بمحجاز كون كم زقبا حافشوا بيت مهري قديات سلمنا تقرأ جلسوا شويت من العالم وودعت الله أمرار حافشوا بيت مخرج قديات سلمنا تقرأي نسعبت أمنة سلمنا نمبل حدشنا 447 عام هجرة زخبر بعد عيد الفطر ينكو عبد حكم ملغ تحليفهم بعد عيد الفطر انتخبر استقم وجنات بمذكر محجازن كخون كم زقبا بريزيدنت حافشوا بيت مخرج قديات سلمنا تقرأي الشيخ آدم عبد الكادرن وانا صحفي حافشوا بيت مخرج قديات سلمنا تقرأي حاج محمد كحسين قاليتهم عيد مالت حقوس تغنخا غربت خالق حقوس له مسكين ديول سبلك حقوس له دزولو ربي زكاة الفطرة واجب البلد زكاة الفطرة كتب كلها قدم صلاة مكنياتهم دحر صلاة كون يولي سرو خلخلي مالتي قدم صلاة نمنتهي قدم صلاة رولتي توم فقراء سات حقوس لها سات ملت حقوسهم لكو علوم مالتي أبذكر السعري كبو وقات عمي جزينا زنرو لنا بتاع مسأجم سلولو كل سبت حقوسو كحلف بزياقات أمنا تحلالفنا توم تفاناقلتون كشاب دافت عدم دملسو ياو لا حقزنا لا رأينا كنوعل زيك نقبر لنا إلنا إن شاء الله طبوع عدل قبر لنا زياقات أمك تحاسب دل عيد كنا خبرك لنا نستقومو قنات بمحقاز زلوه نزيولو بمكفال كخون كم زلوه خالي عيد مبعال كم زلو خوينو عيد ناي تحواس كان ناي تحواس معالت مخانو فلوت خوينو ግን ድማ العاقن وصايتات تغيرو ازيد لنغرات كل مسلم محبرسب نكيوعل ملختنا انت نتحالف نايلو معامت بعد عيد الفطر حزب تግራይ بكل مداي اب حدقا زودقل اوان تخبر زلو مخاني ድማ وانا صحفي حافشوا بيت مخرج قديات سلمنا تግራይ حاج محمد كحساي حبيرهم ابن غورم حضراتات بمولى المساجدي دعاء بروجرام اللون ስለዚህ ሀገርና ሰላም ኮን ካብ ጦርነት ሰላም ለበለጸ ስላልሆነ ስለ ሰላም ዱዓ ከግበር ሰላም ከመጽ ፖለቲካ መርሕቲ አውዚን አብደገን አብዘሎ ይኹን ና ኢትዮጵያ ና ትግራይ ሁሉም ብልዝብ ችግሮም ክፈትሑ ሰላም ዓድና ክኾን መልእኽትና እንተን ተሐላለፍ ተለና ዱዓ ድማ አድላይ ስለልኾነ ብዱዓ ሁሉና እንተሐጋገዝ بانكي وغاغن بمهنيات بعال عيد الفطر حدميتن 50 صقومات محبرسب مسلم نبرتي كتما مقاله فينون زيتن حجزو بعد متحقاس تقارب متنخار ابع صوبو زلو كفالات محبرسب كحجزو كم زغباون ابتوان تحبيرو شويت كيدو بانكي وغاغن بعل عيد الفطر مخنيات بمغبار نصقومات محبرسب مسلم كتما مقاله فينون زيتن حجز غيرم ات بانكي اب غون نصقومات كم زلون مغلاص استغبر دغاف يزولو دايركتور بيت صحفت بانك وغاغن ديستريكت مقلم ايته يوحنس اسفا نميتن 50 وغنات دغاف كم استغبر يبرهم بانك وغاغن اب زغاطم درقي اب زغاطم ناي قلولاو ناي تግራይ دغف اب حرسونا دغف مصيو حزب تخونه از رمضان لصحنا له غزي اسلام حرسبنا يكون ما نحرسبنا وغناش قالو خونه غزي نشته استمعولت تخونه يا بلول حساب بمغواريو تحجز بتعم نشتيو تترجم جين مسانا لا مساهم لنا لبل حساب الجبريو اما قالت راحتي خونسي اما لا تግራይ ዘለዋ خبابታት ተመሳሳይ ወና ሽረካ ወልሐዝን ገበር ለና አይና በዚህ ጌርና ለዕሊ 800 ሺህ ለአክል ገንዘብ ዋጽና ኣብዛ ያዘለና የግና 150 ዝሆኑ ወገናትና መውዕለት ኾለቶም ኢልና አይና ጌርና ያዘለናና ደጋጊመ رمضان مبارك يبل بانكو غاغن نزغورو حجز نادو وانا صحفي حفشاو بيت مخرج قدايات اسلمنا تግራይ حاج محمد كحساي حزون بركت زولو استصقمو كفالات حبرسب سلازلو كالوتو تكالاتون ازي سناي تግባር ተኸቲለን አወንታዊ ግድአን ክጻወታ የገንዝቦም نعيد موعد لكم زهاوكمو ካብ ልቢና ነመስግን ስለዚህ ብውዳው ይኹን ብግሊ ማሕበራት ይኹና ገበርት ሰናይ ኩልኩም ኣሰር ወጋግን ባንክ ተኸተሉ بفلاي دما خزلنا لو تግራይ ይፍለጥዩ አጸጋሚና አለለና ስለዚህ ነዚ ንምውጻእ ተኾይኑ እንተሐጋገዝ ክንኽእልኒና ማለትዩ ሰብ ጻይሙ ወይ ደማ ውዒሉ ጻይሙ ለሐደረሉ ግዜ ክህለ ይውሊ
نست زلنا هرواجا وسن سجمو مزقالل زمسجن تجبار يزول دما حاجز تجبر اللهم وجنات يوم زيتي فينا ناقعتنا نبلع هنا اللي تحقسنا لنا وقاعدين له وسيخ درجة كفيبل فينا 10 كيلو زيتها خاعة 5 لتر زقور كلنا حاجز كعنا مسجن شكرا وقا علاقة على نهير إذا لا بدن بحجزنا له وقاعدين بانك مالسي بدي يملو مسجنا كارو الدنيا هون يهون والكسبات يهون درجات يهون طلالا مرأي زي كختلوه يمنه بتمساسالي بمهنيات مبل حرشنا 447 عامت بعل عيد الفطر بانك وغاغن ديستريكت شرندا سلاسه 300 شح بر زواغو فينون زيتن 81 صقومات محبرسب مسلم نبرت كتما شرندا سلاسه حجيزو دايركتور بانك وغاغن ديستريكت شرندا سلاسه ايته زنب اسايهن كم زبلوس تغبر حاجز كم بانك وغاغنن سرحتنياتاتون مقاصلتا ناغبرو زمصو حاجزات كم زخونه بمغلاص ات بانكين استጸገሙ ወገናት ዝካአሎ ኩሉን ምግባር ቀጸልታ ማማት ሒዙ ይሰርሕ ከም ዘለውን ሓቢሮም አቦ መንበር ጉዳያት ስለምና ከተማ ሽረንዳ ስላሰ ዝኾኑ ሼኽ ከድር አብዱ ብግዶም ባንክ ወጋገን ዝገበሮ ደገፊኖን ዘይትን ብምናድ በዓል ዒድ አልፈጥር ምክንያት በምግባር ናባይን ዘይብሎም ጽጉማት ሙስሊምን ዝገበሮ ሓገዝ በስምቶም ተሓገዝቲ ያመስጊኖም حاجز تجبرلهم وجنات بقدوم كم تجري ترى جنزب حويسو كالوت مسرتاو النجارات عبزطف ولو جزين موعل عامة بعال هون في نون زيتن كرهبو مقبارو لعل كبري كم زقبون كالوت مسلت كالاتون أسرو كختلون تسويهم كم زبزب ملس أباري كاب زيناتات بعليد الفطر وص انتنبل زي زاري موتن هلقتن تمزابلتي هصوص سبعون بوليتيكاون مفتح زطلب زعبا مخانو بيرو غديات كومونيكيشن تግራይ ፍሊጡ እቲ ቢሮ ነይ ዘፍለጣ በዘውጾ ዋናዊ መግለጽዩ ገነት ካሕሳይ ዋሊዳቶላ ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ትግራይ አብ ዘውጾ ዋናው መግለጺ ዘይዛሪ ሞትን ህልቂትን ተመዛበልቲ ህጹጽ ሰብአውን ፖለቲካውን መፍትሒ ዝጠልብ ዛዕባ ምዃኑ ገሊጹ ድሕሪ ጽንተታው ኩናት ተመዛባልን ግዛታው ሓድነት ትግራይን بمسارة وعلي بريتوريا ناب نبور نمملاس سمعنا والا أنت تختمه عب تكبراو نوتجن كعب ترى وقع بالزلالة زت سرح نجر دار جايل لنيلو بسن كي زي مفتش عن وعلي بريتوريا عب العلي تمزابلتي اتزخف حسها من موتني قتل مهلاوز جلت التبيرو يبات سحزر له كبير سبعة وكلولاو بقى نخجتها كده كلهم دك تجري وسان مغانو قلت تمزابلتي وش تعدن عب معسكرات السودان زركبو دك تجرين ناب مربتهم بزي مملاسهم أخول قرب سوا حجز بزي مهلاون بفلاي عب عديتات ህፃናትን አረጋውያንን ሞትን ከቢድ ዝባል ሰባው ቅልውላው ናጋጥ መከም ዝርከብ ድማ ገሊጡ ተመዛበልቲ በህጹጽ እንተ ዘይተመሊሶም ምስ ዝመጽ ዘሎ ክረምት ተደሚሩ ዝኸፈን ዘይዛሪ ሞትን ከስዕብ ከም ዝኽእል ድማ ሓቢሩ ኣብ ዝተፈላልዩ ከባቢታት ጸለምቲ መፍንቃል ወገናት ይቅጽላሎ ዝበለ ኮይኑ እዚ መፍንቃል ድማ አካል እቲ ጎምጺስካን ዓምጺስካን በኃይል ዝተሓዘ ለዓላውነት ትግራይ ዝግህዝ ተግባር ምዃኑ ክፍለጥ ይግባእውን ኢሉ እቲ ቢሮ መንግስቲ ፌደራል ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብዘይ ወዓል ሕደር ብምሉእነት ክትግብር ኣለዎ ዝበለ እቲ ቢሮ ተመዛበልቲ ናብ መረበቶም ተመሊሶም ብሰላም ክነብሩ ማሕበራዊ ግልጋሎት ክማልእሎም ኮታስ ሕገ መንግስት ታው መሰሎም ከበር ሓላፍነት ክዋጻ ድማ እጸዊዑ ብሕታዊ መዋጽኦ ተጋሩ ዘቤታዊ ቁጠባ ምድንፋዕን ዘላቂ ዓርሰ ምርኮሳ ዘለዎ ህዝብን ዓድን ምፍጣር እንትከአል ስለዝኾነ ማሕበራውን ቁጠባውን ጸገም ተመዛበልቲ ንምእላይ ዓሊሙ ኣብ ትግራይ ተጀሚር ዘሎ እቶት ናይ ምትእኻብ ምንቅስቃስ ተወለድትን ፈተውትን ትግራይ ዓቕሞም ብዝፈቀዶ ወገኖም ኣብ ምድሓን ክረባረቡ ይግባእ ኢሉ ዘሎ ፖለቲካዊ ኣፈላላይ ከም ጸጋ ብመውሳድ ለዓላውነት ትግራይ ኣብ ምኽባርን ዋኒን ተመዛበልቲ ግንባር ቀደም ጌርካ ኣብ ምስራዕን ኣብ فلالي سلفي بوليتيكا استحقوا ودبات سيبيك محبرات حفاش محبرات كوتاس كله تولاد فتاون تجراي قداي تمزابلت تجراي لعلي بوليتيكا وكسب كرئن تكبراو نوت دما بعتوب كسرحن تصويعو نو ميديان ديجيتال تكنولوجين بمتقام بستفلالي محبراو مرخبتات هلو صقم تمزابلت بموزعن بمقلحن عب تمزابلت اقاطي مزنبر قلولاو بوسنو تفتحي زبلت بيرو اب سناي تكبار نستساتفو كلهم اكلات دما أمسكينو حزبون أبت أنكر حدنا دمت وجن كان مخاص جمرة متأخر سبعة حجز تأنا خيرك قصل بيرو جدات كومونيكيشن تجراي تسويعو
مبقسي كلهم ጸገማት بمسرة وعلي بريتوريا حق منغستاوي وسن تግራይ زي مخبارون تمزابلتن سدتኛታትን ናብ መረበቶም زي مملاسومن ይክብል ጽላል ሲቪል ማህበረሰብ ምዕራብ ትግራይ ፍሊጡ እቲ ማህበር ኣብ ዋናዊ ኩነታት ተዲቡ መግለጽ ያውጽየሎ ኤፍሬም ረዳይ مبقسي كلهم ጸገማት بمسرة وعلي بريتوريا حق منغستاوي وسن تግራይ زي مخبارون تمزابلتن سدتኛታትን ናብ መረበቶም زي مملاسومن ይክብል ጽላል ሲቪል ማህበረሰብ ምዕራብ ትግራይ ዕላዋብ ዝገበሮ መግለጽ ሓቢሩ መንግስት ፌደራል ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ኣንቢሩ ወዘሎ ክልከላ ሰብኣዊ ሓገዝ መሰረታዊ ሸቐጣት ነዳዲ መድሓኒት ማህያ ሰራሕተኛታት መንግስትን ካልኦትን ሳዕቤኑ ህዝብ ብጥሜት ክመውትን ክስደድን ንምፍራድ ዝዓለመ ካልእ መልክዕ ጽንታ ኢሉ سلام دحنتن هزبن هاجرن زرقاقص ኣብ تحت ወረርቲ ሓይልታት ዘሎ ህዝብን መሬትን ትግራይ ሓራም ዝወፅን ተመዛቢሉን ተሰዲዱን ዘሎ ህዝቢ ብውሕስ መንገዲ ናብ መረቦት ምዝምለስን ጥራሕ ይክብል እቲ ሲቪል ማሕበረሰብ ኣፍሊጡ ካብ መረቦቶም ተመዛቢሎምን ተሰዲዶምን ንልዕሊ 5 ዓመታት ኣብ ዝተፈላለዩ መዕቆቢ ውሽጢ ዓድን ወፃን ተዓቂቦም ዝርከቡ ወገናት ከምኡውን ኣብ ትሕቲ ግዝኣት ጸላይ ኣብ ዝርከብ ህዝቢ ዝወርድ ዘሎ ግፍዕን መከራን ካብ እዋን ናብ እዋን እናገደደ ይቕጽል ከም ዘለውን ኣገንዚቡ ነዚ ብህጹጽ ፍታ حاب كند مهاب لعلوت سبب سلطان منجست إثيوبيا نزي تاريخاون حق منجستاون وان تجراي زخونة مريت معراب تجراي الصحابي ناول زقوها روز اللو حاوي دو كبلو دماء التحساسيبون نأنتزي أمانجو منجست فيدرال حوحاتن جزياو من محدار تجراين زلو عينات تحستون عمقوتن ركبات نملا هزبي بقلت سكن الجاري قبا قبل سيفيل محبر سم معراب تجراي التحساسيبون ኣብ መወዳታ ብሰንኪ ክልከላ በጀት መንግስት ፌደራል መምህራን ትግራይ ንዝኸፍ ሕሰም ናብራ ተቃሊዖም ከም ዝርከቡ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ፍሊጡ መጋቢት 15/2018 ዓ.ም መሰል መምህራንን ህፃናትን ትግራይ ይከበር ብዝብል መሪ ሓሳብ ኣብ መላ ከተማታትን ወረዳታትን ትግራይ ሰላማዊ ሰልፊ ከም ዝሳለጥውን እቲ ቢሮ ኣፍሊጡሎ መርሃዊ ተስፋይ ከም ዝጽዕቦ ዋዲድዎ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ምስ ማሕበር መምህራን ትግራይን ማሕበር ወለዲ ተምሃሮን ብምትሕባር መጋቢት 15/2018 ዓ.ም ኣብ ጉዳይ ክልከላ ባጀት ኣመልኪቱ ሰላማዊ ሰልፊ ከም ዘሳልጥ ተገሊጹ መምህራን ትግራይ ናይ 16 ኣዋርሕ ውዙፍ መሃያን ናይ 2018 ዓ.ም ወርሒ ለካቲት መሃያን ክኽፈሎም ብዘይ ምኻሉ ንዝኸፈ ሕሰብ ናብራ ተቃሊዖም ከም ዝርከቡ ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ዶክተር ኪሮስ ጉዑሽ ገሪጾም ኣብ ናይ ጥቅምቲ ወርሒ ኮይና ናይ ጥቅምቲ ወርሒ ደሞዝ ምኽፋል ምጉልላ ነይሩ ምድንጓይ ነይሩ ኣብ 2018 ሕዳር ወርሒ እውን ብግዚኡ ደሞዝ የተኸፈለን ኣብ ታሕሳስ 2018 እውን ደሞዝ ብግዚኡ የተኸፈለን ኣብ ጥሪ እውን ናይ ጥሪ 2018 ደሞዝ بجزء يتخفلن نايورحي لكاتيت ون ياو زمص بجت سلازيل تن ابيات تمرتنا ناي معصاو حدغا يغاطمن الله እዩ ኣብዚ ሕዝዋን ኩናት ይካየደለን ዘለዋ ክልላት ኢትዮጵያ ማህያ መምህራን ኣይተኸልከለን ዝበሉ ዶክተር ኪሮስ ኣብ ትግራይ ዝፍጸም ዘሎ ክልከላ ባጀት ኣልዎ ኢሎም ኣብ ካልኦት ከባቢታት ኩናት ኣሎ ግጭታት ኣለው ውግኣት ኣለው ተምሃሮ ኣቋሪጾም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ልክዕኹም ተውዚ ልዕሊ 1.2 ሚልዮን ኣቋሪጾም ዘለው ግን ናይ መምህራን ደሞዝ ኣይተኸልከለን ማዕርነት ናይ መምሃር حق منغستاوي دنقاقتات عالم لخ سمعنتات بروتوكولز كله زتحس ألاوي إيو مهيا مخلكال ممران تجراي نمحبراون كتباون سجمات مكلعهم كياكل مسل هسانات تجراي زي سابق كم زخونة دما بريزرانت محبر ممران تجراي ويزرون قستقارد جليسان كم محبر ونحنا بدبدبي ونفليتنا عينا لإثيوبيا ممران محبر يا ورمحاورنا إثيوبيا ممران محاورون نابز ملكتو كم زحافو ملاش سريرو ملنا عينه بقدح قدم ماسكع خازي منم عينت ملسي إلا ويم لخونا تسفاي ولو أتصوصو إلو إينيها منغستي فيدرال بسنكي جنوسايدا وكناز زعنو مسألة المعات نابنور نخيم لسي سرح اللو زبالوم بريزرانت محبر ولدي تمهارو تقراي آيتا تساقاي ألمايوم حزر ما مسل ممرانن هساناتن بعلي تقاهيسو يركبيلوم حلف مهيا زي تخفلون ده هلو موزي تساويرو سرح عند سرحة نتقالسن زي أقرأ جزء الرأي زل حزون أتتمرتي مليس كان دحريت مملس كيدين لنا نوصل خم ولدي مجابيت 15 لتشحن 18 متمرد مسل ممرانن هساناتن تقراين مخبار سادة سلماوي سلفي ولدن تمهارون تساتفتي كخونو ساوعيت قريبوم
كبرات تملكتنا نزلت زحزنا يوم زيناتات أبزي كم بيتنا نملا تغطلت من تسلمنا قاع نمبل حرش 4 متر مع شوعات عملت بعد الفتر أبصحكم وكل فتو عيد مبارك وهم هالتي